فالسؤال اللي عندك دابا، منين كيجينا الدوبامين؟ فهو بصراحة كاين جوج ديال المصادر. كاين المصدر الاول اللي هو طبيعي وعادي، وكاين المصدر الثاني اللي هو مصطنع او مزور. فنبداو بالحوايج الطبيعية اللي كيطلقوا الدوبامين. الاهداف والنجاحات الصغيره، مثلا بحال كتكمل واحد المهام في الخدمه، او نجحتي في شي امتحان، او حققتي شي حاجة زوينه. زيد عليهم الرياضة بحال الجري، التمارين، وحتى حمل الاثقال. زيد عليهم حتى الطبيعة بحال الشمس، الريح والبحر. زيد عليها التعلم واكتساب المهارات جديده، فاش كتكون كتعلم حرفه ولا مهارة ولا حتى لغة جديده. وزيد عليهم حتى التواصل الاجتماعي الايجابي بحال المشاركة في شي حاجه، الضحك مع الناس. وزيد عليهم حتى النعاس مزيان والاكل الصحي. هادو كلهم كيساعدوك على انك تنتج الدوبامين يكون طبيعي. دابا ندوزو نشوفو الدوبامين المزور، بحال ال notifications اللي كيجيوك في التليفون، بحال فيديوهات قصار، المخدرات، الكحول، الاكل السريع والحلويات، السكر، الدهون المضافه، وزيد عليهم المشروبات الغازية، وحتى العادة السريه، الالعاب والافلام الاباحيه. ودابا عقل على هادشي كامل حيت مهم تعرفو.